مساءكم ورد يا حلوين، يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. تعالوا بقى النهارده اعمل معاكم حاجه حلوه وطريقتها سهله جدا، وبالنسبه بقى للطعم في حته تانية خالص. هنعمل مع بعض النهارده طواجن البسبوسه او طواجن المدلعه، ميكس بقى بين الكنافه والبسبوسه، وفي النص طبقه قشطه، طبقات كده من النعومه واللذاذه وخفيفه جدا في اكلها. تشوفيها كده تقولي ده متكلفه ومتعوب عليها، وبالعكس هي بسيطه خالص. يلا على طول نبدا فيديو النهارده ونشوف عملنا الوصفه القمر دي ازاي. ولو اول مره تشوفوني ما تنسوش الاشتراك في القناه وتحطوا لايك للفيديو. بينا نشوف طريقه التحضير. طبعا لما بنيجي نعمل حلويات بنجهز الشربات الاول. محضره معايا كده كوبايتين ولا ربع سكر، وهزود عليهم كوبايه ونص ميه. لما تيجي بقى تنزلي بالميه كده على السكر، بتنزلي كده من اطراف الكسرولة بتاعتك، علشان لو نزلتي بالميه في النص السكر كده ممكن يطير على اطراف الكسرولة، ولو السكر طار كده على اطراف الحاجه اللي انت هتعملي فيها الشربات هيتحرق معاكي. خلاص كده تمام. هاخدهم بقى كده ارفعهم على النار، لمجرد ما يغلي هديله عصير نص ليمونه، وكل الكلام ده بدون تقليب خالص. بعد ما بيغلي بقى بتسيبيه على نار متوسطه وتحسبيه له 10 دقايق بالظبط. بعد ما بتطفي بقى عليه النار بتديله نص معلقه صغيره من الفانيليا، وتسيبيه بقى على جنب كده لحد ما يهدى ويبرد تماما. دلوقتي بقى محضره معايا 250 جرام من الكنافه، يعني 4 كيلو بالظبط. الكنافه دي انا دخلتها الفريزر كده تتجمد شويه، علشان لما اجي افركها كده او افرمها بايدي تتفرم معايا بكل سهوله. تقدري تقطعيها بايديكي كده زي ما انا بعمل، او تحطيها في الكبه كده او محضره الطعام، هتتفرم معاكي بكل سهوله. بس انا بصراحه فضلت كده ان انا افرمها بايديا، علشان مش عايزاها تبقى ناعمه قوي. لما بتفرميها كده في الكبه بتنعم معاكي زياده عن اللازم. وانت بتفرميها كده لو لقيتي فيها حته متكتله تقدري تستغني عنها. خلاص كده تمام. وده بقى هيكون شكلها. هزود عليها بقى كده معلقه كبيره من السكر، سكر حبيبات، وهزود عليها كمان نص كوبايه زبده على سمنه. زبده على سمنه او سمنه بس اللي متوفر عندك استخدميه. ونص كوبايه السمنه على الزبده ده بوزن 100 جرام. هفرك بقى الكنافه كده مع الماده الدهنيه وهغلفها كويس كده بالسمنه، علشان كل مكان في الكنافه يوصل له ماده دهنيه. وبالنسبه بقى لمعلقه السكر اللي احنا ضفناها دي هتدي للكنافه كده كرمله حلوه من تحت لما ندخلها كده تستوي. وكميه الكنافه اللي انا عملتها دي كانت مناسبه جدا للطواجن اللي انا هعملها النهارده، يعني ما تقوليش ده قليله ولا اي حاجه. خلاص كده تمام. دلوقتي بقى محضره معايا الطواجن اللي انا هسوي فيها الكنافه. هغلف بقى الطواجن بتاعتي كده كويس بالسمنه من القاع ومن الجوانب، وهوزع كده في كل طاجن كميه مناسبه من الكنافه. يعني انا قسمت الكنافه اللي عندي كده على 4 اجزاء. لو انتي بقى عندك طواجن حجمها اصغر من دي هتنفع معاكي برضو، هتعمل معاكي كميه اكبر من دي، يعني تعمل معاكي كده حوالي 6 طواجن. بس انا عملت معايا 4 علشان انا الطواجن بتاعتي كبيره شويه. وعايزه اقولك كمان مش شرط خالص انك تستخدمي طواجن، تقدري تعملي وصفه النهارده في صينيه فرن عاديه. هتستخدمي كده صينيه مقاسها يكون وسط. بعد ما وزعت بقى الكنافه كده كويس في الطواجن ضغطت عليها بايديا كده ضغطه بسيطه، وبعد كده باي كوبايه عندك بقى وتضغطيها كويس جدا وتثبتيها. ورفعت كده الكنافه من على الجوانب حبه بسيطه وعملت ليها حواف، علشان لما نيجي نحط طبقه القشطه كده ما تلزقش في الطواجن بتاعتنا. تمام كده. هاخد بقى الطواجن بتاعتي دي وادخلها الفرن على درجه حراره متوسطه. هحطها كده على تاني رف بعد الصاجه. تعرفي بقى ازاي ان هي استوت؟ تلاقي الكنافه كده فصلت من على الجوانب بالشكل ده، وتاكدي ان هي استوت من تحت. هتشغلي بقى عليها الشوايه من فوق كده حوالي دقيقتين لحد ما تاخد لون دهبي بالشكل ده. اول ما تخرجيها بقى من الفرن كده وهي لسه سخنه هتسقيها بالشربات على طول، والشربات بتاعنا في الوقت ده هيكون بارد تماما. وانا استخدمت كده نص كميه الشربات اللي انا عملتها، والنص التاني شلته علشان ده هنسقي بيه البسبوسه. تعالوا بينا بقى نعمل الطبقه التانية او طبقه القشطه. محضره معايا كده كسرولة وزودت فيها كوبايه ميه، وهزود عليها كمان كوبايتين من اللبن. تقدري بقى تستخدمي كل كميه لبن او تعملي ميكس كده بين الميه واللبن زي ما انا عملت. هضيف بقى على اللبن 3 معالق كبار من النشا، ولو انت حابه بقى قوام القشطه يكون تقيل شويه هتزودي كمان نص معلقه كبيره. وهضيف كمان معلقتين كبار من السكر، واضافه السكر دي اختياري، حابين تضيفوا سكر ماشي، حابين تكتفوا بالعسل كده اللي احنا هنضيفه للكنافه والبسبوسه براحتكم خالص. وزودت كمان باكت فانيليا ومعلقه كبيره كده من اللبن البودره. هقلب بقى كل المكونات بتاعتي على البارد بالشكل ده، واخدها كده وارفعها على نار متوسطه
لحد ما قوامها يربط معايا، وهتكون بالشكل ده. وخلي بالك ايدك هتكون فيه بتقليب مستمر علشان ما تكتلش معاكي. بدون اي انتظار بقى، بعد ما بتنزلي القشطه بتاعتك من على النار مباشره كده بتوزعيها في الطواجن على طول، ما تستنيش عليها علشان قوامها ما يتقلش معاكي. هتوزعي بقى كميه القشطه كده في كل الطواجن بتاعتك بالتساوي، يعني ما تمليش الطاجن لحد الاخر. وخلي بالك ان احنا لسه هنضيف طبقه بسبوسه. هتوزعي بقى طبقه القشطه وتسويها كده بالمعلقه علشان وشها من فوق يبقى مظبوط معاكي. لو حابه بقى تطعمي طبقه القشطه بتاعتك كده وانتي بتعمليها، تقدري تضيفي ليها كده معلقه كبيره من القشطه من على وش اللبن، او تضيفي ليها برضو كده مكعب زبده. بس انا حبيت اعملها كده علشان تكون خفيفه في اكلها. هركنها بقى على جنب لحد ما طبقه القشطه دي تتشمع من فوق. تعالوا بقى نعمل بينا اخر طبقه، ودي طبقه البسبوسه. محضره معايا كده 250 جرام من دقيق السميد، يعني ربع كيلو بالظبط. وزودت عليه معلقه كبيره كده من جوز الهند الناعم، واضافه جوز الهند دي اختياري، بس بصراحه بيدي طعم حلو جدا كده للبسبوسه. هزود بقى على دقيق السميد تلت كوبايه سمنه على زبده، ودول بوزن 70 جرام بالظبط. هفركه بقى كويس بايدي بالشكل ده لحد ما اغلف كده كل حبيبات دقيق السميد بالماده الدهنيه، وهتكون زي الرمله المنديه. هركنها بقى على جنب. ودلوقتي محضره معايا تلت كوبايه من الحليب. هزود بقى على الحليب نص كوبايه سكر ناقصه معلقتين كبار بوزن 80 جرام. هقلبهم بقى مع بعض كويس، وهضيف عليهم كمان معلقتين كبار كده من شربات الحلويات التقيل. هاخد بقى الكلام ده كله وارفعه على النار لمجرد ان الخليط بتاعي يدفى بس كده والسكر يدوب تماما، وهضيفه بقى كده على البسبوسه على طول. انا عايزه الحليب بتاعي يكون دافي بس، يعني ما يسخنش خالص، وتتاكدي كمان ان السكر داب تماما. ضفته بقى على البسبوسه وهقلبه بس كده يدوب تقليبتين. ولو حسيتي كده ان قوام البسبوسه لسه تقيل معاكي ومحتاجه لبن، هتضيفي لها كمان كده معلقتين كبار لحد ما قوامها يظبط خالص. وما تقلبيش في البسبوسه كتير، لمجرد كده ما المكونات بتاعتك تمتزج مع بعضها كده بتبقى تمام وزي الفل. في الوقت ده بقى كده طبقه القشطه وطبقه الكريمه اللي احنا كنا عاملينها اتشمعت كده من على الوش من فوق ومسكت نفسها. دلوقتي ينفع توزعي عليها البسبوسه. استني عليها كده لحد ما تمسك معاكي وتوزعي عليها البسبوسه، يا دوب ان هي تتشمع من فوق بس. هناخد بقى البسبوسه اللي احنا عملناها وهنوزعها على الطاجن بتاعتنا بالشكل ده، يعني كل طاجن كده هياخد معاكي حوالي معلقتين. وزي ما قلنا مع بعض في الاول، لو انت هتستخدمي كده طواجن اصغر من اللي انا استخدمتها، فالكميه دي هتعمل معاكي كده حوالي 6 طواجن، وهيكونوا حلوين كده برضو معاكي. طيب بالنسبه بقى للتسويه بتاع البسبوسه دلوقتي هتكون عامله ازاي؟ وطبعا احنا عندنا الكنافه بتاعتنا مستويه وشاربه الشربات بتاعها. احنا دلوقتي هندخل البسبوسه بتاعتنا الفرن تحت الشوايه، يعني الفرن مش هيكون شغال من تحت، هيكون شغال من فوق. والشوايه بتاعتك هتكون شغاله كده على درجه حراره متوسطه، النار ما تكونش هاديه علشان البسبوسه ما تنشفش معاكي. هتاخد بقى معاكي جوه الفرن من ربع ساعه لتلت ساعه، وطبعا هتكوني متابعاها. اول بقى ما البسبوسه تستوي وتطلع بالشكل القمر ده وهي لسه سخنه كده، هنسقيها بالشربات الخفيف الساخن. وده نص كميه الشربات اللي احنا عملناها مع بعض في الاول. زي ما قلت لكم، نص الكميه هنسقي بيها كنافه، والنص التاني هنسقي بيه البسبوسه. وطبعا البسبوسه بتحتاج شربات خفيف وساخن، فزودت له كده نص كوبايه ميه ورفعته على النار لحد ما سخن كويس. وبعد كده بقى هنسقي بيه البسبوسه على طول. سبتها بقى كده لحد ما شربت الشربات وهديت شويه، وما اقولكوش بقى على كميه الطعامه واللذاذه اللي فيها. دي هتاكليها بقى وهي لسه سخنه كده بتكون قمر، تسيبيها لحد ما تهدى وتبرد تماما بتكون قمرين. طبقات كده من النعومه واللذاذه وحلوه حلاوه ما حصلتش. وعايزه اقول لكم كمان ان الكنافه من تحت كده مش بتكون معجنه ولا اي حاجه، بتطلع فيها كده سنه قرمشه بسيطه. جربوها بقى، متأكدة ان هي تعجبكم جدا. واحفظوا الفيديو ده عندكم كمان علشان هيكون من ضمن الوصفات اللي انتوا هتعملوها في شهر رمضان ان شاء الله وتعتمدوها دايما. لو عجبكم بقى الفيديو لايك وشير كتير، وما تنسوش الاشتراك في القناة، وكمان تفعلوا جرس الاشعارات علشان يوصلكم مني اشعار بكل وصفة جديدة انزلها. اشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.